السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم حلوة دوازاتاي كتجي رائعة جدا، هشيشة ولذيذة. حلوة رائعة جدا، لازم ديريها في العيد. بنتها خيالية، الشكل ديالها راقي بمكون اللي كيعطيها واحد المذاق اللي رائع جدا. هاد الحلوة راه كتبقى من الحلويات الرائعة البسيطة. اكيد ان جميع المكونات ديالها كيتوفروا في اي منزل مغربي. ما تنساولياش الفيديو من لايك، كذلك البارطاج زوين، وتخليو ليا شي تعليق زوين هكذا بحالكم. فغادي نبداو بسم الله على بركه الله. عندي هنايا واحد 125 غرام ديال الزبده. من الافضل انها تكون زبده الحيوانيه، الا ما كانت متوفره فاحنا غادي نوضعوا يا اما الزبده النباتيه او لا المارغرين، كيبقى على حسب الاختيار. عندي قبيصه ديال الملحه، 3 القطع ديال الجبن، عندي نص كاس ديال السكر اصفر بيضه وبيضه. عندي هنايا واحد الكاس ديال الكوك اللي سبق ليا وحمرته، كيس ديال خميره الحلويات، والدقيق كيبقى على حساب الخليط. تقريبا انا عندي هنايا ما بين 350 حتى ل 300 غرام. هادي ناخذ هنايا عندي كما قلت لكم 125 غرام ديال الزبده، قبيصه ديال الملحه، 3 القطع ديال الجبن اللي تيكون مثلث. هادي نحاولوا نخدموهم هكذا جيدا ما بين الاطراف ديال الاصابع ديالنا. فعلى فكره كاين بعض الاخوات اللي تيقول لك فاش تيعجنوا مثلا هكذا الحلوه ديالهم فراه كتجيهم مزيته. فانا كنقول لكم غير تبعوا المراحل. فضروري ما بين اي مكون ومكون خصنا نمزجوه جيدا باش كتندمج العناصر مع بعضياتها، والحلوه ديالنا فاش كنبغيو نشكلوها راه ما كتبقاش تطلق لنا الزيت. غادي نخدم انا زايده هنايا داك الزبده مع نص كاس ديال السكر سنيده، 3 القطع ديال الجبن، قبيصه ديال الملحه. فهاد الحلوه راه هي ديك فيها الملح والحلو، كيجي فيها واحد المذاق لا يقاوم. انا متاكده ان شاء الله انكم غادي تجربوها وغادي توليو تعاودوا تجربوها. من بعد ما غادي نخدم الزبده ديالي جيدا، نخدمها جيدا، عاد غادي نضيف لها هنايا بيضه كامله واصفر بيضه. بالنسبه للبياض، البيض ديال البيضه الثانيه فانا كنخليه باش غادي نديرو للتزيين. غادي نخدمهم جيدا حتى نحصلوا على واحد القوام تيكون كريمي. يعني ضروري اننا نخدموا كل عنصر على حده باش هكذا كيندمجوا لنا جيدا وكتندمجوا لنا العناصر جيدا. من بعد ما نحس بلا جميع العناصر راهم تمجزوا ليا جيدا، غادي نضيف نصف كاس ديال الزيت النباتيه. بالنسبه اللي استعملتوا المارغرين فانتوما ديروا تقريبا كاس ديال الزيت. كما كتعرفوا المارغرين راه ما كتكونش فيها الدهون، عكس ان عكس الزبده اللي كتكون في البواطه، فراه هي كذلك تستعملوا غير نصف كاس ديال الزيت. كما كتشوفوا راه تنخدمها جيدا حتى نحصل على واحد القوام كريمي. راه دائما كنبغي نخدم بيديا، تقدروا تخدموها بالطرابه ولا بالطراب الكهربائي، ولكن دائما انا كنستعمل غير اليدين ديالي باش هكذا حتى الاخوات اللي ما تيكونوش كيتوفروا على الاجهزه الكهربائيه فبطبيعه الحال نخدمو غير بيدينا باش كلشي ان شاء الله يجرب الوصفه وتنجح معاه. وضعت هنايا واحد الملعقه صغيره مملوءه ديال نكهه الكراميل. فهنا النكهه راه كتبقى اختياريه، تقدروا تعوضوها بكيس ديال السكر الفاني. فانا كتحمقني هذيك المذاق ديال الكراميل مع الكوك، كيجي رائع جدا. كما كتشوفوا من بعد ما حصلت على هاد الكريمه، عاد غادي نضيف هنايا داك الكاس ديال الكوك ديالي اللي سبق لي وحمرته وطحنته. هاد الكوك يمكن لكم تعوضوه بكاوكاو، كاوكاو اللي كتسلقوه وتنقيوه وتقليوه في الزيت. يمكن لكم تعوضوه باللوز. فهنا النكهه كتبقى اختياريه وعلى قدر المستطاع. انا كان عندي هنايا الكوك فحمرته شويه هو اللي استعملته، يعني راه ما مشيت شريت حتى شي حاجه من الخارج. داكشي اللي كنتوفر عليه في المنزل ديالي قضيت به. كيف قلت لكم هاد الحلوه راها اقتصاديه، يعني المكونات ديالها راه كاملين موجودين في المطبخ ديالنا. كنبقى نضيف هنايا الدقيق تدريجيا. هنايا الكميه ديال الدقيق راه كتبقى ما بين 300 غرام حتى ل 350 غرام. كنضيف كيس ديال خميره الحلويات وتنبقى نجمع العجينه ديالي اولا الخليط ديالي غير ما بين اطراف الاصابع بحال العجينه ديال الصابلي. ما تنحاولوش اننا نعركوها،
غير كنجمعوها هكذا بالاطراف الاصابع ديالنا. غادي نضيف داك الكميه ديال الدقيق المتبقيه. تقريبا انا هاد العجينه راه اخذت معايا 300 غرام بالضبط ديال الدقيق، والدقيق راه كتبقى على حسب النوعيه اللي كتكون جيده، وبطبيعه الحال راه كنغربلوه من قبل. هذه هي العجينه من بعد ما جمعتها كنحصل عليها بهذا الشكل. دائما العجينه دائما نقلبوها باليد اللي ما كنكونوش كنخدموا بها، لان اليد اللي كنكون كنخدموا بها راه كتبان لنا العجينه كتلتصق في اليدين. خديت هنايا داك ابيض البيض اللي سبق لي وخليته، خديت هنايا واحد الكميه ديال الكاوكاو الاحمر البلدي بالقشره ديالو، مسحته جيدا، وحيت منه داك بعض الحبات اللي تيكونوا شويه هكذا غامقين باش ما يضيعولناش المذاق د الحلوى. وهكذا طحنته رديته كونكاسي. كما كتعرفوا هاد الكاوكاو كونكاسي لا مشينا نشريوه فراه هو داك غالي شويه. فهكذا كنبدا نشكل الكويرات ديالي. انا دائما كندير عيني ميزاني، كنحاول انني نلبس لهم الوجه ديالهم جيدا بداك الكاوكاو، وكنوضعهم في الصينيه ديال الفرن. انا هنايا عندي الفران راني شعلته وغادي نسخنو جيدا. فاش غادي يسخن ليا جيدا هادي نحاول انني ندخل الحلوى ديالي طيب من الاسفل. فاش هادي طيب ليا جيدا من الاسفل وتبان لي راه بدات كطيب من الجناب، هادي نهبطها باش تحمر ليا هكذا من الوجه. فانا شخصيا كيعجبني بحال هاد الحلويات اللي تيكون فيهم الدقيق انني نخليهم شويه يتحمروا ويطيبوا على خاطرهم. يعني الفران بعد ما كنديروا فيه الصينيه فحنايا كنقللوا ليه النار وكنخليوه على نار اللي كتكون تقريبا مهيله، باش هكذا الحلوه ديالنا كطيب حتى من الداخل وما كتخطفناش. وكل ما طابت الحلوه ديالنا جيدا كل ما المكونات باش مخدومه فراه هي ديك كتخرج داك البنه ديالها. انا غادي نستمر على هذا الشكل حتى هذه ننتهي الكميه اللي عندي كلها. فمن بعد ما انتهيت فانا غادي ندخل الصينيه ديالي الفران اللي تيكون مسخن مزيان مسبقا. غادي نحاول انني نضغط عليها هكذا غير من الوجه باش كنحط لها غير الوجه ديالها. غادي ندخلها الفران غادي ندخلها الفرن. غادي نوضع الصينيه من الفوق، غادي نخليها حتى طيب من الاسفل وتبان ليا راه بدات كتحمر من الجوانب. عاد غادي نهبطها باش تحمر ليا من الفوق. كنتمنى ان فيديو اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تبارطاجيوه على مواقع التواصل الاجتماعي، وبالصحه والراحه.